الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من بغى علينا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك يا رب العالمين ما يحول بيننا وبين معصيتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة سخطك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين ولا نادمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا وسيدنا ومولانا، خشع لك كل من جرى في علمك
وخضع لعظمتك ما دون عرشك، واستكان لك كل خلقك. إلهنا قولك حكم، وقضاؤك حتم، وإرادتك عزم، لا راد لمشيئتك ولا مبدل لكلماتك ولا قاهر لسلطانك. الخلق في قبضتك، نواصيهم بيديك، قلوبهم بين أصابعك، حياتهم ومماتهم إليك مصيرهم ومردهم، إليك عقباهم ورجعاهم. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، مقرون بذنوبنا، معترفون بتقصيرنا، لا براءة لنا من الذنوب فنعتذر بين يديك. نسألك اللهم أن تغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، لا حظ ولا حق فيها لأحد من خلقك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين المخلصين الذين لا يريدون إلا وجهك وابتغاء مرضاتك. نعوذ بك يا ذا الجلال والإكرام من أن تتقلب قلوبنا إلى ما لا تريد يا رب العالمين. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا في طاعتك، يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك أن ترفع عنا وعن بلادنا خاصة هذا الوباء والبلاء. اللهم ارحم حالنا وحال المسلمين. اللهم اكشف ما بنا يا من إليه، يا من على بابه تناخ مطايا الآمال، يا من على بابه تناخ مطايا الآمال، يا من على بابه تعقد الآمال، يا من تتوجه إليه القلوب، يا من ترفع إليه الأكف، يا من تنصب إليه النواصي والأقدام، يا من يقف الخلق فقراء ضعفاء بين يديه. أنت الذي تكشف الملمات، وأنت الذي تقضي الحاجات وتستجيب الدعوات. نسألك أن ترفع هذه الغمة عن الأمة، وأن تكشف هذا البلاء يا رب العالمين عن بلادنا خاصة وعن بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم احفظ هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى يا سميع الدعاء، واجزهما عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم وفق جميع العاملين يا ذا الجلال والإكرام، جميع العاملين والمتطوعين في هذا البلد المبارك يا رب العالمين، من جنودنا ومن رجال جنودنا على حدودنا، ومن الأطباء ومن منسوبي الصحة يا رب العالمين. اللهم اجزل الجميع خير الجزاء، من علمنا منهم ومن لم نعلم. اللهم إنا نسألك أن تحفظ هذا البلاد، أن تحفظ هذه البلاد رجالها ونساءها وولاة أمرها وعلماءها وشيبها وشبابها وأمنها وإيمانها ومقدساتها، إنك سميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيد إنعامك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله